سؤال أسألك إياه، ولا أظنك ستقول لا. تريد النجاة؟ إذن اركب سفينة النجاة، تعرف على الله. تريد أن يكون الله معك؟ فاحرص على تقواه. إذا أردت أن تحفظ في نفسك وأهلك ومالك فاحفظ الله، كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: احفظ الله يحفظك. احفظ الله تجده تجاهك. تعرف على الله في الرخاء يعرفك في الشدة. أخيرا اعلم بارك الله فيك إن للتوبة بابا عرض ما بين مصراعيه ما بين المشرق والمغرب، وفي رواية عرضه مسيرة 70 عاما لا يغلق حتى تطلع الشمس من مغرب